قول سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ترى اليوم يوم الشو؟ لا. والاه. لا. لا. هذا كلام تقول. زين اليوم شو يوم صلاح؟ لا. لا. no. يوم مع بعض اليوم يوم اللا. حاضر يا استاذ. يلا يا استاذ. اليوم يوم اللا. بعد مرة. اليوم يوم اللا. يا سلام لم. يوم المطر. شوف المطر يوم يقولون مطر. ها عرفتوا بقى اليوم لا ليه؟ عشان المطر. مطر صبيب بصبيب. ها شوف المطر. يا تايلاند زعلان عشان مسافرين. عسبنا حنسافر ابدر. ها هالامطار كلها يا ربي يا هيدن. يا بلا ساعة من نشينا عاد اليوم ونحن مرتبشين في ترتيب الاغراض والاشياء وعندك ودونك يعني وتونا خلصنا الشنط وتجهيز الحاجة. أيوة. وحلقنا. شو صلاح؟ ما بيقول لك اليوم يوم لا بيفكرك. زي ما ناسي بيقول لك انت بتصور ليه النهارده يوم لا. شوف الله عليكم المطر. صبيب صبيب. ها سبحانك يا رب. اللهم لك الحمد. صلاح شوف هذا. قول الحمد لله على السلامة. سلامة. الحمد لله على السلامة أبو أحمد. صلاح بك على وراك كسرت الدنيا. انت شيء حمامين بيشلون. ما بلازم تشوف انت. صلاح بك على وراك. ايه. ايه. الحمد لله على السلامة. لا أخ عليك. قول الله يسلمك. زين يلا. باكر شيء لو ما شيء؟ شو باكر؟ شيء ولا ما شيء؟ ما شيء. يوم الجمعة ما شيء. اوف. اوف. يوم اللا. نستريح بس. نستريح. صح؟ السبت. السبت ان شاء الله. زين صد جاي. صد جاي. متى شيء؟ متى؟ يوم السبت ولا الجمعة؟ يوم الجمعة. جمعة شو off ولا؟ off. صد جاي صلاح. وانت شي خصك؟ زين يوم السبت شيء صح؟ الجمعة off. off. بكره هي ولا لا؟ لا. زين. يا تاج راس العز يا تاج راسي يا راعي الطولة يا صفوة الناس شامخ يا ابو خالد شموخ الرواسي واهل المعالي كلهم من بنياس يا تاج راس العز يا تاج راسي يا راعي الطولة يا صفوة الناس شامخ يا ابو خالد شموخ الرواسي واهل المعالي كلهم من بنياس. الحمد لله. قلت الحمد لله؟ لا. ايه. واجد تاخير كان طبعا التسليم. خل ما نريدها ما نريدها هذه ما نريدها ما نريدها. ما بي. صلاح يقولون شنطك سرقها علي؟ واحد جديد ان شاء الله لي واحد. سرقها علي ولا لا؟ وصلت الشنطة؟ كيف؟ مبروك مبروك يا صلاح مبروك. يس. ها صلاح يا ربي تعال ياي انت صلاح متعني ومتصرف. تعال حمالي انت حمالي. يلا يلا. سلم عليك خليفة. مرحبا مرحبا ابو محمد. هلا حبيبي. كمبني عود. هاي كمبني العود اللي عندنا. هلا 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 ابو محمد. قدر يصور لي خليفة وهذا خليفة. الله يكرمك. تو ناش مرقاد يقول ماشي 11 كيلو. يا اخي سوي رياضة كذا. طالع يا ابو حمد، شوف سالفته ما ادري، كل الوانك شوف، ما شيء غير الوانك. طالع طالع، الدكاكين كلها هنا نفس اللون، طالع كل الدكاكين اللي هنا نفس اللون، طالع شوف ولا كل الدكاكين، شوف اللي يبيعون هالخرابشين كله طالع، بس الاشياء الزينة العطورات ومع العطورات والاشياء الحلوة طالع كل لونك المفضل. طالع طالع يا ابو محمد، طالع شوف شوفهم كل الوانك طالع. لا حتى سبحان الله، شوف بعد حتى الورد هنا، شوف ما ادري متفق وياهم ابو محمد انت في هالبلاد، شوف ما شيء ورد ثاني، كلها الالوان.